السلام عليكم الاخوان، كي راكم مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان عندنا هاد الشقة في العريفان جوج ديال الاخوان. دخلت العماره نقية تبارك الله كما تشوفوا. دابا الاخوان طلعوا للشقه ديال جات في الطابق الثاني. مع الدخلة الاخوان تلقاو الصالون، السكن نقية تبارك الله، تشوف كامل الشارع. الاخوان كاين واحد ال séjour هنايا في كاين هاد الطابله ديال الاخوان، séjour كبير. هذا الاخوان الطابق الثاني، المساحة ديالها تكون ديك 55 متر 56 متر، ضحى العرفان جوج. الاخوان الكوزينة فيها باركو. مول الشقة الاخوان قطعه ب 36 مليون، تتشوف كامل الشارع، السكنة مشمشه والعماره نقية الاخوان، تتبع خاوية. هنا الاخوان طوات عزكم الله، وهنايا كاين الدوش. وهنا في هاد الجهة الاخوان البيوت بجوج، البيت الاول بيوت كبار فيهم الاخوان. وهنا كاين البيت الثاني. كما تشوفوا الاخوان السكن نقية ومشمشه والعماره مزيانه والثمن مناسب. مرحبا بالجميع ولا فيديو اخر ان شاء الله، واللي مهتم مرحبا الاخوان، اللي عنده الغرض مرحبا.